السي سعيد، ماشي. مالك اخويا؟ مالك؟ Ça va بخير، à l'aise. à l'aise. موكوينه مزيان. لا ما مزيانش. مرة اخرى كنعزيو موكوينه في الجدة ديالو عاوتاني. الله يرحمه. ان شاء الله السيمانة الجاية عاوتاني نعزيوك فيه عاوتاني، دير شي نتيجه. انا ما اخويا نهضروا على الماتش ديال الوداد، ما اش نقول لك، عاوتاني العلم ديال المكوينات خلى الوداد تيضيعوا les points فابور في ال terrain ديالهم قدام هذاك الجمهور الكبير، قدام هذيك الاجواء. ما فهمتش التشكيلة باش داخل، بن عبيد، حركاس، بوطويل، الناسي، موفي، ال milieu حيدا مبارك، ارتر وذاك الساخي. بيدرينيو. مخلي مايلولا، مخلي ناسي، مخلي الدراري الزمراوي، ما فهمتش لورش. بغيت نعرف واش première mi-temps كان لعب attaquant ولا ما كانش لعب attaquant؟ شكون هو هذا l'attaquant اللي كان لاعب؟ لورش. واش لورش attaquant؟ ما faux numéro 9. لا ما فهمت. واش هو عنده les qualités ديال faux numéro 9؟ خليني نهضر اخويا حمزه، باش واش لورش attaquant؟ حنا باقي ما عرفناش على حساب التوظيف ديال المدرب، باقي ما عرفناش من poste. تفرجنا فيه. حنا اللي كندويو تنقولوا راه هذاك excentré ك deuxième attaquant كي appuyer على مايلولا. كيبان على انه عنده les qualités ديال milieu terrain offensif، فهمتي؟ واش انا بغيت شويه. لاعب في terrain ك اخويا. الموضوع اعمق من هذا، واش تتبان لك بان la qualité joueur عاوتاني ما واكلاش العصا شوية اكبر من الطموحات، اكبر من الطموحات ديال الجمهور؟ بلاش هو اللي درتي اخويا نبيل، اخويا حمزه، ضعفتي الفرقة عاوتاني. شوف. وتلعب مع احسن فرقه في المغرب دابا هي الفتح، مشى ديال الجميع ومدخل لها هذاك ال milieu بحال هكاك، حاط مايلولا لعاب les dangers في l'attaque، حاط شكون اللي كان في banc de touche؟ مايلولا. ما عرفت اخويا، انا دخت والله ما نكذب عليك، انا المدرب بان تيخربق، ما نكذبش عليك. l'équipe type كل مرة بدلها، زيد على الاخطاء ال défense بلا ما نهضروا عليه كارثه. ما عندك défense كارثي يا خويا. اش من ناس يا خويا، وحركاس وبوطويل، واش كاين شي واحد تيتباطا بحال هكاك في البيت بحال هكا؟ راه حشومه. حركاس وانت ك défenseur و capitaine d'équipe خاص تكون عندك la timing. راه اسمح لي يا خويا، راه ماشي نهاجموا فيك ولا شي حاجه، باش تلعب في الوداد راه ما خاصكش غرام ديال الخطا، ما خاصكش ديرو الا لا كانت شي كره. واخا سعيد. انا لا باش نهضروا. انا متفق، ولكن نسولك واحد السؤال دابا. شتي الوداد في ال deuxième mi-temps فين دار هذاك les changements، بانت لك الوداد تحركات. هذاك الساخي اللي ماركا بيت، ماشي ماركا نقول خاص ماركا الاتحاد ونقول ليه برافو لك، راه ما عادي هذاك اللعاب، وهضرنا عليه وعاود هضرنا عليها باش ما نهضروش. واش عندك milieu مخرج دابا شوف، مخرج مباريك، بلاتي، مخرج مباريك، علاش مدخل بيدرينو؟ فين هو داك مالصا ولا ياك banc de touche ياك لعاب دخلتي تيتزاد و physiquement مزيان وتيماركي وتيرجع وتيتقاتل، تمدخل يا بيدرينو لاعب six. c'est ça le problème دابا، هو جمهور الوداد ولا تيفهم اكثر من المدرب. انا ما اللعابه هو اللي جابو. اسمح لي، خطا كبير اخويا حمزه، هذاك خطا كبير ذوك الانتدابات، احنا جينا بعاد عن الوداد. خويا سعيد، خصنا نمشيو مرحله، انا كنظن بان الوداد باش ما نطيحوش شي مشكل خايب خصنا نمشيو مرحلة بمرحله. المرحلة الاولى ديال المترجي وغياب ديال المبارك اثر في الفلسفة. المرحله اسمح لي، زائد التغييرات اللي دويتي عليهم. انا milieu terrain، انا milieu terrain. وعدم الاستقرار على مستوى التركيبة البشريه. بلاتي اخويا، انا في milieu terrain اخويا حمزه، انا نبدا بمبارك ونبدا بلورش ونبدا بالزمراوي milieu terrain. ها هو milieu terrain زوين. وندير مايلولا وندير بوهره وندير صافي. ريحي ولا ندير ناسي ولا ندير ناسي. علاش؟ ولا دير ديك اوبينك ودير مايلولا. ارتر اصاحبي حشومه، ارتر حشومه اخويا يلعب. دابا خويا. فين les changements يلعب؟ راك جايبو مليار ونص. فين شتي les changements اللي دار deuxième mi-temps فين دخل مايلولا راه تحركات الوداد. واش انت في اللعب كنتي خاسر ورجعتي في الماتش وربحتي ومبقاش الوقت بزاف، واش صحابك لعب مع فرقه سهله؟ راه باش نقول لك ما مرة ما جوج كون يفريو معاك الماتش. ابن عبيد عتقك من الكره تكفن في الاخر. واسمح لي، وانت رابح رجعتي في الماتش داير عند الجمهور تديرها. والسي موكوين سمعني نقول واحد الكلمات، راه ما خاصش تعرف واحد القضيه، راه الجمهور اول واحد كان باغيك تجي للوداد. ما تبقاش الدور تبقى دير ليه بحال هكا زعما باقي وادي. وصبر عليك بزاف. وصبر عليك بزاف. واسمح لي. على شي مدرب بحالك انا بعدا ما والله لا عمر، والله العظيم من نهار حليت عيني. اسمح لي، راه ما غنلقاوش ليه اعذار، لانه من الاولين اللي جابوا المدرب باغينو، ولكن ما بقاش تطلع علينا. اسمح لي يا صاحبي، كل نهار داخل فرقه، كل نهار داخل هادي. اسمح لي يا صاحبي، كلمة وكمل. ما غنلقاوش ليه عذر لانه جاو مدربين ونجحوا من الموسم الاول ديالهم في الوداد. مدرب مغاربة، مدرب اجنبيين، ما تعطينيش ما نعطيك عموتة ركراكي طوشا نبيل. هذا المدرب هذا المدرب من الموسم ديالهم الاول. اسمع، اكيد على انه ما كان اختلاف، على حيت ما كان استقرار على مستوى التركيبة البشرية، ولكن انا عطيته صلاحيات كبيرة. انا تعاقدت معاه ك manager général، جاب لي staff technique كنخلصهم 80 مليون، وعطيته الفلوس باش ي investir ليا في اللعابه، مشى جاب لي لعاب مليار ونص صاحبي، وراه ما يلعبش حتى في وفا وداد، مع احتراماتي لوفا وداد اللي خرجت العياطي وبن هنيه واللعابه اللي لعبوا في première division. واش انا كندوي؟ واش الفتح مشات جابت لعابه صاحبي من وداد سراغنا تبارك الله، راك شتي سرغات بن خالق وسرغات كي كان في الماتش. عرفتي كيدوز موسم استثنائي هذاك الدري تبارك الله. ال gabarit، شو ال gabarit ديالو تبارك الله، ومخلي تيلعب المسن حداه ولا تيلعب المسن حداه patron. ورضا العلاوي ماهر. شوف نبيل مصدق اللي مشى الزمالك. نبيل نقول واحد القضية، شمو كوينه كما هضرتوا عليها قبيلة، هو اللي ما باغيش ينجح مع الوداد. شكون بغى ينجح مع الوداد يحيد داك التفلسيف ديالو، يبقى ب l'équipe وحده بدون نعرفوها اللي تدخل. l'équipe راه باينة. وعلاش تبقى تبدل دابا عافاكم؟ وعلاش تبقى تبدل؟ علاش؟ la forme راه la forme عارف. دابا سعيد عافاك، باش نوجهوا النقاش le débat، كل نهار نبدل. واخا نوجهوا النقاش دابا، واش اصلا السؤال نبردوا، واش موكوينه له من الذكاء ما يكفي باش يكون مدرب ديال الوداد؟ دابا انا نادم على كل لحظة، وانا كنتبرأ من راسي في اي لحظة دافعت على المدرب entre parenthèses، باش ما نقولش شي كلمة ما عندوش من الذكاء ما يكفي باش يدرب الوداد. زعما كما قلتي يا حمزة قبيلة، الجمهور كيعرف احسن مكونة اليوم في الوداد. oui غباء شديد زعما الصراحة، شديد شديد شديد، ماشي بسيط، شديد. مكونة اول مرحلة، ان مكونة كنظن بان كبير عليه الوداد بزاف. l'évidence انت جيتي لقيتي موصيماني دار لك فرقه، جيتي ركبتي عليه بها، ما ديتي والو. رجع لهضره خوك حمزة قطع اللي كاينه نقولوها، ما درتي حتى شي حاجة. باش قلت لك انا deux points قلتي لي لا. انت كنتي في واحد الفرقة كنتي كتخسر demi-finale ديال ال Champions League، كيجيو عندك الجمهور ديال ساندوس كيصفقوا عليك وكيدير لهم اصبعوا. هادشي راه ما كاينش في الوداد والله. تنزل على واش مسطي الجمهور ديال الكريكات، هادشي راه باقي الجمهور ديال الكريكات. وال netball الوداد حتى الجمهور ديال الوداد دابا راه باقي ما خسرتيش باقي ما خسرتيش شي demi-finale ديال ال Champions League. لا تردد الفعل مستفز والله حمزة، والله لا باش تدور عندهم تقول لهم شتو هذاك. عرفتي الجمهور هو اللي مدافع عليك، حتى هو اللي جابو راه ماتش مدافع عليك رغم النتائج ديالك والمول والطموحات اللي ماشي قد الجمهور الكبير هذا ولا الفرقة الكبيرة، وهذا الشيء اللي عشتو dernièrement. حمزة راه ماتش ديال البطولة، عرفتي كون خسر شي demi-finale ديال ال Champions League ودار لهم والله نضرب والله العظيم اخويا صاحبي. لا نبيل تيضيع les points فابور، وعنده من احتراماتي للفتح. انت كتهدد فيه باش تضربه ولا شنو؟ والله ما يمكنش يا حمزة، راه ما يمكنش. لا شوف لا حيد انا الكادر نبيل، شوف نبيل راه ما يمكنش يا حمزة. عرفتو تيفقس، هو ولف كان كيخسر معنا les choix ديالو تيفقسوا مع الوداد، خسر demi-finale Champions League. عقلتي راني قلت ديال العملود وديال هذا، هو يخرج بداو كيصفقوا عليه. ما كاينش الوداد كلاتو هنا، عرفتي الرمزية اش داير ليه هنايا في كازا، مشاو لعبونا مع الجوج تما، خواو بك الدراري لهيه. دا بحال الدراري مسكين هنا ما قدروش يجاروا داك الضغط ديال الميديا، بحال فرحوا بكري. راك عرفتي ديك ما خرجوش من ديك l'euphorie ديال الماتش ديال l'aller، كلاوهم الدراري تنقول لك في l'aller، عطاوهم كانوا يعطوهم شي 3 ولا 4، وكانوا عنده السمية. هو راه ترى تيجيب لعابه ب3 المليار هذاك اصاحبي، راه مشى الله هذاك العام كان جايب ريبيرو هذاك اللي النجم الاول ديال سان داونز برازيل. علاش اخويا contre الفتح اخويا؟ حنا نرجعوا للماتش، علاش ما تبداش اخويا موفي وتبدا مفيد في la droite؟ هذاك الناس يا اخويا هضرنا عليه في الماتش اللي قبل. راه اسمح لي، لا l'arrière gauche. ناسيك ديال الماتش. ناسيك هضرنا la عليه. défense كلها كارثيه، ما تقولش. والله لا، ما شوف، انا تنقول بواحد لواحد، راه ما تنخافش انا اخويا انا. انا نعطيك سؤال. مفيد هرستيه. عافاك سؤال. مفيد واخا ما كان ماشي بهذاك الجودة الكبيره، ولكن كنا كنقولوا راه مفيد تعول عليه. مفيد احسن من موفي. لا، موفي ما باقي ما واجدش physiquement. ما واجدش بعيد. راه قلت لك راه جاي تمايا تيخرج عينيه بهذوك اللعيبات تمايا. حاول. كاين واخا هكاك مزيان، والله حتى مزيان. ال volume شكرني. ال volume physique اللي كيلعب به كيبان لك السيد محن physiquement. انا كي compenser بشي حوايج. دابا le volet technique وهذا ديال المكون حنا دوينا فيه. انا بغيت ندوي، عطيني لعاب. دابا حنا كندويو على choix، عطيني لعاب جاي لاعب جابو ايت منا وهو لاعب عنده temps de jeu، لاعب نجم فرقته، ماشي نجم فرقته سيدي، اسمح لي، ماشي نجم، لاعب. ديراني. طيب. ناسيك و انت كتقول لي وانا كنمشي معاك، مشيت لك لل data. اكيد على ان هاد les choix ضعاف، هاد الشيء اللي بغيتي تسمع باش تخرجها من فمي باش يقد الوداد، انا معاك، ولاني راه تنجاوبك على السؤال ديالك اخويا نبي. انا اللي دوينا عليها فاش يلاه جا. وما كنختلفش معاك في هذاك الشيء اللي باغي تقول وما باغيتيش تقول. لا، غنقولوا انا راه كان سعيد، كنا انا وسعيد، وفاش يلاه كان غيجي يتمنى وقلنا واحد الحاجه، قلنا بان يتمنى فاش تجي للوداد انت خصك تطلع عند الوداد، تهبطاش للمحمديه. oui. تهبطاش للمحمديه. المحمدية فريق كبير وكل شيء. تسييريه ولا من ناحية التسييريه، من ناحية الطريقة كيفاش كيجيب اللاعبين ولا الجودة ديال اللاعبين، انت خصك تطلع عند الوداد. هو بعيد على هذا ال côté هذا الثاني، كان خصو يخرج راسو من هادشي، وهذاك الشيء علاش تعاقد مع موكوينه يمكن. راح تكون تعاقد مع مدرب عنده شخصيه، ولكن تعاقدتي مع واحد المدرب ما عندوش دراية على الدوري اللي غيلعب فيه بعدا. ومدرب فرحان باغي يعطيني بالوداد، تجيب لي اللاعب اللي جبتي يقول لك امين. راه تنقول لك من الاول دخلتي مايل اخويا نبيل، فين هي ديك اللجنة التقنية اللي جبتي دابا في شهر 12؟ كان خصك تجيبها في الاول، ولا تجيبها ولا في الوقيته اللي كنتي كتعاني في الاخر ديال الموسم، كان خصك توجد راسك في هذيك الوقيته، تشوف على من غتحافظ. تصيفط كلشي وصيفط اللي كان، صيفط اللي باقيين هما باقيين تيبرزوا في البطولة الوطنية. هو سير غير. وصيفط وحدين اللي ضعتي فيهم مشاو لفراق اخرين وما بقاوش تيلعبوا وال rythme ديالهم طاح. واش هادي gestion هادي ما كتجيبش. هذاك الدري فتحي والله تا زوين. مزيانه، oui زوين. داك الدري والله تا زوين. بزاف ديال الزوينين تمايا، فهمني. ولكن واش قد الوداد، واش قد باش تلعب البوديوم سعيد؟ غتلعب راه خصك تكون انت الاول ثاني، ما كاينش هادشي. انت la gestion ديالك غالب عليها تصاور، نجيب لاعب من البرازيل، جوج لعابه من فنزويلا، شدارنا عليهم وقونا نهضروا عليهم. نمشي وندير كاميرا وندور تايمز ونجيب واحد هكا، جبنا 13 لاعب، هاد اللاعب راه من فرنسا وهاد اللاعب راه هكا راه كتبقى. هو داك سميتو ارتور يصرف على الرجاء ياك؟ راه ما يمكنش. ياك هادشي اللي كان خارج ديال la vanne اللي كانت في الاول ياك، باش تخرج فيه كنتم طالعين على النبا ديالك. ما طلعاش انا شوفو والله الا حشومه بالله، هذاك راه خص محاسبه على اللي جاب هذاك اللاعب بعد sincèrement. واش هذاك اللاعب غسل ولا خلصو انت؟ راه ما يمكنش الوداد تخلص هذاك اللاعب تعطي فيه مليار ونص، فهمها كيما بغيتي، ما يمكنش الوداد تخلص مليار ونص في هذيك الجودة ديال اللاعبين. اللي خطا في هذاك الانتداب خصو يتحمل مسؤولية هذاك الخطا. علاش الوداد تخلص مليار ونص؟ علاش؟ قول لي علاش؟ اعطيني شي سبب اللي نخلص فيه مليار ونص على ذاك اللاعب. اشنو شافوا فيه؟ عاد زيد هذاك بيدرينيو اللي جايبينو تما يتقلب على صاحبته في الاخر ياك. هو اللي كيقلب. حشومه صاحبي، حشومه صاحبي. هو بيدرينيو مزيان، هو كتفرج فيه صاحبته كيتستريس شوية. هو راه شنو بغيتيني نقول لك؟ نبيل ما هضره ماشي هضره هذيك، ماشي هضره، راه صافي راه وصلونا لهاد الهضرة ساعة. ماشي نزيدو على الناس، الوداد راه ماشي ما يلعبش هذاك، راه بحال ندخلوا بواحد القضية، واحد القضية باش نسدوا هذا الموضوع على الوداد. شوف الوداد راه ماشي ضعيفة، الفتح تحكمات فيك. شوف تحكمات الوداد، اسمح لي يا حمزة، اسمح لي يا حمزة، اسمح لي، الوداد ماشي ضعيفة، الوداد ماشي ضعيفة. ليش هو ديال المدرب هو اللي خلاها ضعيفة؟ اما كون بقى بنفس التشكيلة تيلعب بها ديما وتيربح وهذاك الشيء، حتى واحد ما غادي يحاسبو. انت لاعب ماتش مع محمد ضربتيها ب5، جيتي لعبتي مع مكناس حيدتي 4 حطيتيهم، ولتي معادل مع مكناس، مشيتي ربحتي ولا ما عرفتش عادلتي في بركان مع فرقه اللي صحيحه. قلنا شو بانت لينا الوداد مع فرقه صحيحه، قلنا راه هنا قيسنا. الوداد جيتي، اسمح لي، لا لا حمزه، داروا ماتش واعر الوداد، لا داروا ماتش واعر بركان، لا بشهادة الجامعة اخويا حمزه، داروا ماتش كبير، لا داروا ماتش كبير، la première mi-temps، deuxième mi-temps. جيتي هنايا عاوتاني جيتي مع محمديه. في ال deuxième mi-temps طاح. physiquement شوية عادي، ولكن كانوا مزيانين. جيتي مع الفتح les grandes équipes، جيتي حيدتي عاوتاني، حطيتي اربعة اللعابه، كل واحد فين حطيتي، دخلتي وحدين جداد، وكيف تدوي وانا تدوي معاك اخويا حمزه؟ الاستقرار. واسمح لي يا اخويا، تخلي فرقه، خلي لي فرقه تخسر لي deux matchs متابعين، شي نخلي الفرقة تخسر لي deux matchs متابعين، واخا ما يبغوش الجمهور، ما يبغى حتى واحد، ولكن تلقى فرقه كل نهار مدخل واحد. كل ما بقاتش la réaction، ما ردة الفعل اخويا سعيد. بحال دابا حنا هنايا راه ماشي غير بوحدنا، راه كاينين des plateaux اخرين تبارك الله اللي كيدويو وما اكثرهم. وشحال من واحد شفت دوا على بوهره؟ واش هاد اللعاب هذا، ما شنو هي ردة الفعل ديال هاد اللعاب هذا باش يبان بهذاك le niveau عاوتاني في هذا الماتش هذا بحال هكا؟ ولا الساخي، واش هادو ما تيسمعوش؟ مشكلة والله الا مشكل. لا كانوا ما تيسمعوش وما تيدخلوش للميدان، نحييهم. برافو عليهم باش يحافظوا على هذا الاداء ديالهم. ولكن اخويا راه هذاك الشيء راه catastrophique اصاحبي. انا سمحوا لي، راه عيينا ما نلقاو لهم، عييت ما نلقى لهم الاعذار، عييت ما نلقى لهم الاعذار. حنا براسنا كنخربقوا. اخويا سعيد. لا لا لا، شوف حمزه. اللعابه ما قادرينش يديروا الحلول، اللعابه توني كبر منهم. برصو حمزه، انا ما نكذبش عليك، انا عندي احساس حتى حنا كيجيني بحال حنا براسنا كنخربقوا، وتا كاع كلشي كيخربق، لان بحال قلتي موضوع دخل في موضوع، راه حيت ما يمكنش. دابا انت كتقول لي الساخي كيشوف راسو، غنخرج الساخر، ما عنديش من ندخل. علاش ما عندكش ما تدخل؟ شكون غتدخل؟ كاين احسن منه، علاش دخلتيه؟ voilà، راه انت دابا غادي معايا مزيان. وعلاش دخلتيه؟ وعلاش دخلتيه وعندك احسن منه؟ علاش دخلتيه بعدا؟ علاش؟ حيت ما عندك حتى شي واحد. علاش دخلتيه؟ وانت اللي جاي اصلا، شكون هو اللي ما عندكش؟ راه عندك لورش، عندك الزمراوي. ولا انت عندك شوف. شكون هو اللي ما عندكش؟ ولا كتفهم اكثر منا، ولا انت جاي من بلاد اللي يلاه عرفت الكره في 2010، جاي باغي تعلمها لينا. انت عندك يمكن غير يكون عندكم التشيار ولا السبان في الكريكيت، غالبا غيكون. لانه هو sport. عندهم تما الفوفوزيلا. عندهم الفوفوزيلا كتبقى يصمك فيك. تما وديك وين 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 واللي دار ديك تما، هي هذيك اللي كاينه تما. شنو كاين؟ ما عرفتش. دابا المدرب كي دار choix خطا، وهذوك اللي choix خطا هما اصلا هو اللي جابهم، وهذوك اللي صدقوا ليه واحد شوية من هذوك اللي جاب ما كيدخلهمش، واش فهمتي؟ دابا هو واحد شويه، واحد 5% صدقوا ليه من هذوك اللي جاب هو، هذوك هما جلسهم. ما عرفتش واش كيحاول يسوق هذوك اللي ما حاملهمش الجمهور باش ما عرفتش. وهذوك اللي مشاو ولا هو ما وهذوك اللي مشاو وخلصات الوداد واللي ما صدقوش، نسيتيهم؟ نيونغو. نيون. وداك الشادلي اللي طيفتي معاه هو احسن لعاب كاين تمايا في هذيك الباندا ديال la gauche، وانت بديت ورومتي الجمهور تصفق زعما انه راه ما كاينش شي لاعب كبر من الوداد، وانت ما عرفتيش تحتوي ذاك الموضوع لانك ماشي لعاب، ما عمرك دوزتي ال vestiaire، فهمتيني؟ ما تعرفش عقلية اللعاب. استاذ الرياضة باش دير لي ديك فالطه بحال هكا تلعب ليا في الراس ديال ال carré تما، ما كاينش شي لاعب تما يغبرها ونضربها للجول في بلاصتو، تشير عليه تلعب ليا تما. شنو هذيك؟ شنو الالعاب المدرسية هذيك؟ كفره اللي درتو تما، شنو هي؟ ديال الحركاز. اه، العاب مدرسيه هذيك، jeux scolaires. هي كدار ولكن ماشي بديك الطريقه. هما توا هولندا contre الارجنتين في demi-finale، تسير بحال هكا توا فانغال، تسير تريح اصاحبي. ترى راه غامق عليكم واحد الغمقه، عرفتي شنو؟ خليني ساكت اخو رمضان هذا، الله يرحم لك الوالدين، خليني ناشط حق الله. سير اخويا، سير لي فارد. والله الا مفقوس en même temps، لان هذه ماشي هي الواك، au moins ماشي هي الواك اللي كبرت فيها. ما واللي تفرجت فيها dernièrement كغريم قوي صحيح تيخلع. فهمتيني اش بغيت نقول؟ والله يا خويا تصحى هو المدرب ما تيخربق. دابا مدرب. والله الا عنده فريقه زوينه، هو تيخربق شي بالعلم ديالو. وانا واحد التحية واحد من هذا المنبر نقول للجمهور ديال الوداد، راه بلا ما يبقى يغمق عليكم نقول لكم اللي كاين. من الاخر دا كبير عليه الوداد. شابو الجمهور انه صبار وانه دار فيه الثقه. راه هو عرف اش تابعو. هذيك الكره الاخرى والله كان والله تيبات في جنوب افريقيا، هذيك اللي جبد بن عبيد، والله ما يبات في كازا برا. ديك اسمح لي. والله ما يبقى برا. هادشي اللي دار الجمهور انه صبر عليه باش نكونوا متفقين. هو اللي جابو، c'est normal. هذا راه ماشي خسران، هذا راه تعادل، هذا راه تعادل. راه تعادل. راه ما صبرش عليه، ما صبروش عليه الجمهور. واللي انا غير مرضني، انا كنت في القهوة سبيت، انا سبيت الزمراوي. انا السمراوي من ضرب التعادل مشى عند الجمهور، انا نضرب. شوف مسطي، واش مسطي؟ كنجيبوا بالون وكنخرجوا كنمشيو لل centre اصاحبي، واش مسطي اصاحبي؟ واش بغيتو تبدلونا الهوية؟ كيفاش شنو ما فهمتش دابا؟ اش بغيت؟ ماركا التعادل ومشى كيحتفل مع الجمهور، كينقص الاشهار. لعبتي في هاد الوداد انت؟ ها هو بيدير لي باقي صغير وفرحه عاوتاني، راه ماشي ساهله، بالعكس. لا انا ما كندويش على الزمراوي، كندوي على هو العقلية اللي باغي يدخل لينا هو. ما لقى معاه من يلعب مسكين هذاك اللاعب. الزمراوي عليم وكويري ومازال غيبان في الاول، باقي صغير. مازال دراري كاين ازنو، كاين بزاف. حاول الزمراوي بعدو من هذاك، راه دري مزيان تبارك الله. كندوي على الثقافة اللي باغي يدخل لنا الوداد، باغي يدخل لنا الثقافة يربح. مرحبا به، برافو، يربح. لا الثقافة يربح، مرحبا به. ما كنا بوالو، بقى تسمع. عاونا ويعاونك، وكنا مدربين كبار منه في الوداد، والوداد وصل اليوري ووصل كيدويش عليه هو توشاك، وهي الوداد، ايامات المنجره والدوبلالي، راه كتربح بواحد ما كاينش الاداء، كنمشيو لل terrain كتربح بواحد شي ماتشات ما كيكونش الاداء، راه في الاخر كتبقى تسمع وسكيريه وما قلتيش السبان القديم، السبان القديم الشيشة شي ما قلتيش، ورابحين اقسم بالله حتى كنكونوا رابحين. ما عجبهمش ال rendement، ما عجبهمش. اش هاد الكره هادي؟ هذا راه فرحان بالتعادل، معليش. المهم شوف هذاك هو فرح في الوقت اللي تعادلات فيه، والوقت كان حساس شوية، اللي كان خصو يهز كره ويمشي ويرجع. ولان الوداد راه دارت هداك الشيء اللي بغات، غير هو المدرب ما عاودش يحافظ عليه عاوتاني. ما دويتيش على la gestion ديال voilà، ترعتي. واسمح لي هذاك les défenseurs، وهذوك les défenseurs بجوج، وهذوك les اسمح لي اخي حمزة، وهذوك انا راه حشومه deux défenseurs لعبوا في le niveau، واحد تيمشي l'équipe nationale، واحد لعب جوج كوبا ديال ال Champions League ولا CHAN، باش خليو لعاب، باش خليو لعاب يفرابي كره وانتم تتشوفوا فيه دايرين يديكم في وراكم، تزيدوا واحد وواحد يسد. علاش من الكره اخويا؟ ما عاد مني اخويا. ماركاو عليك troisième، عرفتي ضربوا لك les lignes ديالك، ما عرفتش كيدير الساخي. واش من الساخي؟ الساخي البيت الثاني البيت الثاني ديال قدام بوطويل وحركاس، وراهم اللي خرجوا داروا لك déséquilibre في ال bloc ديالك. خرجوا défenseur من تمايا بال troisième homme، ولاني وكان هو راه ما شداش مزيان، زيد ولا دار لا contrôle وكادا وما كونترولهاش مزيان. واش باش تخرج؟ يعني عطاك الوقت فين تخرج. واسمح لي، وعلاش نهضر على باش تفهموا؟ متفقين معاك في هذا ال point هذا ديال على انه داك l'hésitation اللي كانت عنده، يزيد واحد وجوج قراب كون كونفيرجيتي عنده كان يقدر يبدل la décision، ما يضربش، يلعبها ولا شي حاجة. انا متفق، يقدر يضرب ويضربها فيه كاع. ولكن كندوي على الدور ديال ال milieu terrain خويا سعيد. ال milieu terrain بلا ما تهضر عليه، بيدرينيو ما يلعبش معايا في كورفازور. انا بيدرينيو هادشي كيبان في وسط ال terrain. واش عارفه حمزة الوقيته فاش خرج مباريك ودخل بيدرينيو، عرفتي ال milieu terrain ديال الوداد كيفاش كيولى كيبان مع ال milieu terrain ديال الفتح؟ راه ولاو مدورين بحال شي وحدين مشادين شي وحدين في البحر، الفتح راه فرقه صحيحه، راه ما تنساش. عرفتي ال milieu terrain ديال الفتح شكون اللي فيه؟ شكون اللي فيه؟ فيه السرغات وفيه ماهر وفيه داك رضا العلاوي، وكيخرج عندهم الهنوره كيلعب معاهم، وصوان كيخرج يلعب عمك دياكيتي، ودياكيتي عمك دياكيتي ساق فرقه في الاول، وسكحان في اليمين، وحذيفة في سكحان في اليسار، وحذيفة في اليمين، بن عبيد في الاول، عقلتي عليها في ال mi-temps. oui فرقه انت مدخل لهم بيدرينيو وارتور ومعاهم الساخي في milieu. لا رجعتو وكنت كنقول لك راه اصعب فرقه كاينه راه هي الفتح. مشيت الماء اخويا الله. وكنت كنقول لكم راه الاستاذ سعيد، تنقول لكم راه الاستاذ سعيد شيبة. oui وحنا تنحقروا ال produit ديالنا، كنطلعوا عليك في هذيك حمزة ديالنا، خليهم واحد الفيديو عجبوني فيك، ولكن ما حتى شي واحد ما يقدر يعجبك فيا يا خويا نبيل، ولكن من بعد هذاك استاذ ديال الكره في الشطر، surtout في الشطر الثاني ديال ال championnat ديال الكره، بنادم عاد كيبان ليه شيبة، هذاك استاذ ديال الكره سعيد. لا تطلعوا عليك، عرفتي علاش؟ بيسمعوك قلتي زعما ديك اللعبة ديال انه الفلسفة ديالو كتقرا في la FIFA كيخدموا بها مدربين ديال العالم، tactiquement الفلسفة ديال شيبة كيخدموا بها مدربين في العالم كامل، tactiquement fort، tactiquement fort زعما الصراحة. الملك ديال ال bloc médian كاين في المغرب هو سعيد شيبة، الاستاذ سعيد شيبة. دار فرقه واعرة. وقرا موكوينا. اش من قرا موكوينا؟ ما والله تقرا première mi-temps والله تقرا. راه تعادل في الاخر ماشي. واش نقول موكوينا كون دخل يدير يكون ضرب والله تيضرب. ما كان عندك جول مزيان ولا تتخسر. لا حمزة عندك défense متقوبه. كون دخل ليه لا كون كانوا الدراري تيضربوا. défense عرفتي كي دايرة من اضعف les défenses اللي شفت في حياتي انايا. لا حمزة ترى عندك حركيس وبوطويره جوج سميات. بلاتي حمزة واش تلعب بهذاك البو بحال هكا وتقول لي بوطويل انايا صاحبي واش كاين شي défenseur عنده ذاك البو بحال هكا؟ شوف حمزة احتراماتي للفتح، اسمح لي يا نبيل، احتراماتي للفتح فرقه كبيرة ومدرب سعيد شيبة تبارك الله دير واحد الخدمة اللي كبيرة تحسب ليه، ولكن الوداد كون لعبوا في ال formation ولعبوا contre بركان ليه غيبان لك ماتش اخر. الظروف فرضت عليك على انك شنو هما الظروف؟ راه انت هي الظروف وانت دخلتي ب les choix ما عندكش الريحي، ودابا دخلت مالصه وما عندكش مترجي والريحي ما عندكش مترجي، راه مترجي ومبارك راه فرقه. راه باش نقول لك ما يمكنش milieu terrain يتمشى لا ما كانوش فيه هاد الجوج ديال الوداد، صافي باينة حنا ولينا عارفين الفرقة ديال الوداد. وانت كمدرب شنو هي دورك نتايا؟ ملي غيبوا هادو خصك ت camoufler كما قال هو قال لك قبيلة انا متفق معاه، هو قال لك تدخل الزمراوي milieu مع لورش وتلعب معاهم مبارك، ياك ولا لا؟ عادي oui لعابه كويريه ما تضيعوهاش في رجليهم، تيلعبوا عادي. علاش ارتور؟ علاش قلبك؟ لا ارتور دخل ليا الساخي وباش ما خرج مبارك دخل مارسا راه كان في بونتوش، وراه كان في بونتوش بان ليا ما كانش. ارتور باش يبين على انه راه ما غلطش في le choix ديالو. ماذا قدم ارتور حتى الجولة 24 اللي كيسمح ليه انه مازال passe واحد المترجم ما كيقلبش فاز، ما كيقلبوش، عمرو قلب شي واحد، عمرو. حنا جبناه على قبل القريب حيت برازيلي واحد صغير عنده 19 عام، يعني خصو يبقى يلعب اي واحد قومه، خصو يكون هو قومه ماشي لعاب. ومو تيخرج كيعطيك 300 passes في الماتش. شكون هذا؟ ارتور خصو بهاد المليار normalement تعطيك شي 200 passes في الماتش، وصغير ماشي شي واحد كبير. ونقولوا ما كيفهموش ولا ما عندوش ديالنا زكالين. كنسطيهم فينا. بغيت نسولكم الخلاصة ديال هذا الموضوع ونسدوه، واش هذاك كيتمنى اما مورا هاد الماتش ما يقدرش يريح ما موكوينه نقول له واش تسطع علينا ولا شنو؟ واش كل نهار مدخل ليا فرقه في الشكل ما فهمتش انا. نحيدوا الغيابات واحد ولا جوج، ما خاصو يريح معاه صاحبي، راه تريني بالوداد اصاحبي، تدور لي عند الجمهور تغوت معاه. التفكير ديالك فين غادي زعما؟ خصك اسمح لي، الجمهور هو اللي جابك، الجمهور يقدر يخليك، يقدر يصيفطك بحالاتك، راه صبر عليك. ماشي قال لك هو كلشي موفر لك، تكلفتي باللعابه خاصك تجيبهم، جبناهم لك، وفرنا لك، جبنا لك المضوله، جبنا لك parachute، جبنا لك. اسمح لي يا صاحبي، اسمح لي، راه الوداد راه 80 مليون اللي كياخذ staff technique ديالك. قال لك رمضان. اش من رمضان؟ هو الاخرين ما عليهمش رمضان. قال لك هو صام. لا هذاك الفتح الالماني هذوك. لا اسمح لي على دوك les déclarations ديالو لانهم مستفزين وما بغيناش ندخلوا في هذا الشيء هذا. خويا حيد علينا هذا الموضوع الله يرحم لك الوالدين. باش بدا تدوي على شي حوايج اللي طاف الجوج هادي انا بينا نمشيو بحال انا جداتي وانا داك الشيء اخويا ما شغلناش. بلاش خليه يمشي بحالاش. كيفاش بلاش؟ جداتي واش نقول لك دابا بالنسبة باش نشرحوا للناس دابا يمكن هو بالنسبة ليه في جنوب افريقيا يمكن هادشي ça marche، هادشي ديال حسب لك العاطفة ونمشيو لك للقليب وحكا وانا راه صمت وهادشي راه يمكن هادشي ça marche جنوب افريقيا mais قديم. ما خصش واحد يفهموا بان المغرب ça marche قديم. هادشي قول لي هادشي قديم، هادشي ديال مثلي كتضحك به عليهم لهي تما حنا لا قديم هادشي. خدموا به شي وحدين خدام تا هما عندنا فهمتيني وعقنا به. حنا شكون انا زعما سمحوا لي ندخل في فهمتيني المدربين كيمشيو يصليو الفجر مع الجمهور. الله يقول لي عندنا كانوا عندنا بحال هادو بزاف قولها كانوا صافي سالوا. ولكن دابا زعما احتراماتنا وكلنا دوزنا جدواتنا، شكون اللي ما ميتاش ليه جداتو؟ كل ميت ليا باني لا الواعري قبل هي جداتي الله كاملين هي جداتي. انت جداتي جدواتي بجوج ماتوا مشيت نقرا الله يرحمهم. حتى انا راه شكون الله يرحمهم. والواعره شنو هي قال لك كانت مريضه وسمعتكم كتعايروني. ما شكون يشرح ليها؟ انا اللي قتلناها دابا يا اسمع لي. ما شكون يشرح ليها؟ قال لهم فاش كانت مريضه سمعتكم كتعايروني وكتنتقدوني في التلفاز. نموت ونعرف شكون هذا اللي فهمتيني بقى فيها الحال. نموت ونكونوا حنا سبب اخويا سعيد والله اعلم. فهمتيني انا نموت ونعرف شكون هذا اللي شرح ليها اللي ترجم ليها هذا المعيور. قال لك حنا قال لك الوداد في 2022 كون لعبوا مع الاهلي في terrain اخر. على هذه خصو يمشي بحالاته. واش بصح؟ علاش انت كتعطي الاهلي، كتعطي الاهلي تتقول الاهلي بانهم هما كانوا على حق، على ان الوداد ما قادراش تضربهم في شي terrain اخر من غير terrain نا. زعما حنا راه خدينا ال terrain باش حالاتك كل سير. واش بصح هذه؟ بصح صان داونز وضربنا الاهلي في الاهلي وضربنا هنا، اش بغا؟ واش بصح في 22 في دي 2-0 ديال المترجي زهير قال لك في terrain اخر ما الوداد ما يربحوش الاهلي. الوداد كانت صحيحه بزاف اصاحبي، واش مسطر عليه باش يكون عارف الاهلي. صعيب عليك هذيك، انت ما كتعرفش اصعب فرقه عذباتو في حياته من نهار شد سان داونز هي الوداد. هاد موكوينه راه كان تيتمنى يجي يشد الوداد، راه كان تيجي يلعب مع الوداد قبل ما يلعب الماتش تيجي يصفق الجمهور. هاد الجمهور اللي كدير هاد الجمهور هذاك موسيماني كان كيدو وبعدا في الاول مع موسيماني في الاول اخويا سعيد، هو راه خدا هادشي من موسيماني، خدوه من موسيماني، دار ديال موسيماني هادشي اخويا فهمني. خويا مرحبا بي، شوف مرحبا بي، كل مدرب يربح الماتشات مرحبا بي، بقى يتسطع عندنا بحال هكا يمشي بحالاته. الوداد هادي من الاخر. انت اخويا مكوينه من الاخر كاينين مدربين كبار دازوا في الوداد وما عمرنا شفنا ردة الفعل ديالهم مع الجمهور، ولا ناض تقول لهم واش هما لا اصبروا، اسمح لي يا خويا الجمهور صابر عليهم، صبرنا عليك جبنا لك اللعابه تنقولوا حنا معاه، حنا مع الوداد بدات تتحسن، ولكن بدات تتحسن، ولكن انت تبقى تفرقع في الوداد بهذاك le choix ديالك، والناس مقاتله على قبل وصابرين عليك، صابرين عليك. واش شي واحد الله يحفظ، الله يحفظ يخسر الماتش الجاي والله لا بقى عقل فين قلتها لك. قاتلين في الميديا الناس ومقاتلين في الزنقة ومقاتلين الناس على قبلو هو زعما صافي. خلينا كل ماتش كيطلع على اخر point هو ديال انا ما عرفتش ديك اللعيبة ديال بن هاشم جايب مع ايت منا فين هادشي فين؟ وامين راه كان adjoint في الوداد، خدم عادي بغيت نعرف الوداد عادي، الوداد امين ودادي بن هاشم، اش تتسنى منه؟ ودادي بن هاشم. لا ولكن انت يلاه ودادي بن هاشم راه مشى تفرج في فتح سباته هو وشعيبه هو مبارك. non هو عز عليه الكره امين، عز عليه الكره، راه تيمشي يلعب ماتشات دابا هي وما تحرر من واحد الضغط ديال العام فهمتني. بغيت نقول لك ملي كتبع مع ايت منا في les grades، اش بغيتي تقول لينا انت؟ اش بغيتي زعما تجيبوا الوداد قانونيا ما يمكنش، اش غتجيبوا مشرف عام هذاك الشيء ديال طالب؟ واش صاحبي اش بغيتي تسمع؟ لا انا كدوي امين ودادي مشى يتفرج في الوداد ولعب في الوداد ودرب الوداد dernièrement مع زبان، ما فيهاش قلة احترام للمكونه انك جايب مدرب كدوي معاه داك التشويش الخاوي داك القديم. لا لا كاينش امين ودادي عنده شرعية تما باش يكون تما، لاعب سابق للوداد، مدرب سابق للوداد، ولد كازا ودادي، شنو علاش؟